Bonjour. شو هي؟ Bonjour. من امتى صاير اجنباوي انت ولا؟ شو هي؟ بابا يعني هي صباح الخير. طنط، طول عمرك طنط. Bonjour قال. لك هاي مثل ما بتحكي هي لبنانية. عم تقلد لي هديك اللبنانية الغليظة؟ مع احترامي للبنانيين، بس هديك ما بتمثل اي حدا من لبنان. واحد بيقول مرحبا، السلام عليكم. ماما شو رايك تعملي لنا chocolat mou؟ والله طيبة. شو هي؟ ال chocolat mou امي. شو هي chocolat mou؟ شوكولا شو؟ ال chocolat mou. لا والله يا ماما عندي مجدرة mou. منيحة؟ عن امك مثل الطنطات عم يحكي، تضرب انت وياها. Chocolat mou؟ من شو بيشكي الزيتون ولا؟ Chocolat mou؟ شو رايك اعمل لك ال mou انت وياها؟ روح نام خقت ولا؟ ماشي ماشي ماشي، سبقني لجوا ولا؟ La encontré porque estaba la ballena agarrada entre mis.